اليوم درسنا أيها الأصدقاء يتحدث عن ميزة جدا جميلة، وهي كيف نصنع صورة للنموذج. النموذج الذي سوف يقلع فيه البرنامج والواجهات الموجودة في البرنامج كلها لها صور. تم تصميم هذه الفكرة لكي يستطيع المستخدم أن يغير أي صورة لأي نموذج، كما أنه يستطيع أن يغير أي أيقونة زر، يعني أيقونة الرجوع أو أيقونة الجديد أو أيقونة الموافق. طبعا نحن سوف الآن نستعرض المجلد الموجود الذي اسمه P، ونلاحظ البرمجة الموجودة في الواجهة الأساسية للبرنامج، كيف أنها أخذت صورة من الصور الموجودة في مجلد P. المحتوى هنا يوجد عدة صور، طبعا امتدادها هو جيف لكي تتوافق مع النموذج. نلاحظ أن هذا المستخدم الذي استخدم البرنامج له 006، أي بما معناه أن الصورة التي تحمل رقم 006 هي التي سوف تتفاعل مع النموذج. وهنا نلاحظ أن 001 هي من الصور التي تتفاعل مع حركة الاستعارة وإرجاع الكتاب، وهذه أيضا 017 تعالج حركة الاستعارة. 004 إذا نتذكر إنها تعالج الجديد. ويوجد غدا إن شاء الله سوف نأخذ الدرس الخاص بالأيقون، يوجد أيقونات خاصة للأزرار عندما نضغط على أوكي وموافق ورجوع. الآن سوف نستعرض البرنامج ونلاحظ أنه أخذ 006 عندما أقلعت الواجهة. الآن نلاحظ أن الواجهة أقلعت وأخذت هذه الصورة. كيف أقلعت هذه الواجهة؟ عندما نغلق البرنامج ونطلب Alt F11 ونستعرض الواجهة الأولى، أو نلاحظ أن هنا لا يوجد صورة. من ضمن خصائص النماذج أنها يوجد هنا خاصية للصورة. نلاحظ هنا يوجد خاصية للصورة، نستطيع في هذه الخاصية أن نحدد مسار الصورة وتبقى ثابتة في النموذج. لكن البرمجية التي تم تصميمها أننا نستطيع أن نربط النموذج عندما يقلع أنه يذهب ويأخذ صورة معينة، وبذلك يستطيع المستخدم أن يغير الصور بشرط أن يبقي الرقم 006 ويبقي الامتداد جيف. عندما نضغط مزدوج على إقلاع اليوزر فورم نلاحظ يوجد عدة متغيرات تم تحديدها، وهي كلها خاصة بالصور. نلاحظ هذه تدخل إلى مجلد الأيقون، وهنا كلها تدخل في مجلد الأيقون ما عدا الصورة 006. يعني نلاحظ المتغير جيم أخذ امتداد الصورة التي هي 006، أما الأيقون امتداد PMP. نلاحظ أن هنا الجيم أخذ هذا السطر. إننا بهذا السطر نعطي أمر للبرمجة أن اليوزر فورم 1 جيم الذي هو خاص بإقلاع البرنامج يجب أن يأخذ خاصية البيكتشر التي هي موجودة هنا ويغيرها إلى الامتداد الذي يحتويه المتغير جيم. في هذا السطر نعطي أمر للنموذج أنه عندما يقلع أن يأخذ هذه الصورة. والآن نكون قد انتهينا من شرح هذه الفكرة، ونلتقي غدا إن شاء الله في الفكرة الخاصة بالأيقونات والأزرار الموجودة في النماذج، وهي مشابهة لما عرضناه اليوم. نلتقي غدا إن شاء الله.